احنا النهارده هنتكلم عن السي ان سي تكنولوجي. السي ان سي هي اختصار ل كمبيوترايزد نيوميريكال كنترول او كمبيوتر نيوميريكال كنترول. بمنتهى البساطه احنا هنا عملنا عمليه اوتوميتد للماشيننج مانيفاكتشرنج بروسيس، دي بتتم عن طريق استخدامنا بالكمبيوتر. طبعا مميزات السي ان سي تكنولوجي اولها هي الافشنسي. ده نتيجه ان انا هنا باستخدام الكمبيوتر انا بعلي من السبيد والكواليتي بتاعه الاوبريشن اللي انا بشتغل، اللي انا محتاج اشتغل بيها لتنفيذ البرودكت اللي انا عايز اعمله. النقطه الثانيه هي الاكيورسي، وده نتيجه ان الماشيننج اوبريشنز اللي بيتم برمجتها طبعا ده باستخدام الكاد كام سوفت وير، وده هنا بيتم البدايه بتاعته خالص عن طريق ديتيلد انجينيرنج دروينج برسمه على الكاد سوفت وير، وبعد كده بتنقل للكام سيكشنز وببتدي اعرف الماشينز اللي انا هستخدمها وكذلك التولز اللي انا هبقى محتاجها للاوبريشن اللي هتتم. طبعا بعد ذلك بيتم تعريف التكنولوجيكال بارامترز اثناء عمليه تشغيل، سواء في البدايه خالص في الرافنج او في الفينشنج، وبعد كده بعد عرض السيميوليشن الحركه ما بين الرو ماتيريال او الورك بيس والتولز بيبتدي بنجنريت الجي كودز، وده طبعا بالاكسرسايز اللي هيتم على المكنه. دلوقتي احنا هنعرض تيرنينج اكسرسايز على المكنه بتاعتنا باستخدام الكنترولر نيوميريك. طبعا احنا هنا هنبتدي التشغيل بتاع الجي كودز اللي احنا جنريته من الكام سوفت وير، ودلوقتي هبتدي عمليه التشغيل للاكسرسايز. ودلوقتي احنا هنعرض ميلينج اكسرسايز على الميلينج ماشين. الجي كود بتاعنا زي ما احنا جنريته من الكام سوفت وير هتنفذه لنا المكنه ابتداء من التشغيل دلوقتي. وزي ما شايفين دول التو برودكتس اللي احنا عملناهم على المكنتين، مكنه التيرنينج ومكنه الميلينج. خلال التدريب في السي ان سي لاب المتدرب بيبقى متمكن من معرفته وكذلك استخدامه للفاندامنتالز للجي بروجرامينج، وكذلك تمكنه من استخدام الكام سوفت الكاد كام سوفت وير للبروجكت او البرودكت اللي هو عايز يعمله في الاخر، بيجنريت الجي كود بتاعه. وقبل ما يعمل الاكسرسايز على الماشين بيعمل كود فيريفيكيشن للجي كود اللي هو عمله بالكنترولر اللي هو موجود على المكنه، وبعد كده بيبتدي مرحله السيتنج اب للورك بيس والتولز بتاعته، وبعد كده نهايه بتنفيذ الاكسرسايز الجي كود للبروجكت اللي هو عايز يعمله وصولا للاوتبوت للاكسرسايز اللي هو بيعمله.